محمد محمد حامد ماحي عاقب مقفى نبي التوبة نبي الرحمة نبي الملحمة نبي المنذر بشير نذير رسول النبي مزمل مدثر طه يس حبيب الله خاتم النبيين صادق أمين مشفوع شفيع مبشر منذر هادي مهدي عبد الله سيد الوجود سيد المرسلين إمام المتقين قاسم طيب طاهر نور مصباح مشكاة سراج منير كامل مكين ولي عزيز كريم رؤوف رحيم محيي ممسي مؤيد نصير عبد المؤمن صالح زاهد عارف فتح غني عصيم صابر خاشع خاضع أفصح أعرف باسط ممسك عتيق مظهر ناصر منير طويل مشروق عفو لين وفي مطمئن مبارك محبوب محب راشد مرشود معصوم مسؤول مكرم مصلوح مكتوب مصفور ناجي عامل مؤمن مصون مخصون مأمول محبوب مبدئ مؤمل مزكي مهمل مزكي مهذب مشفور